Hello les chéris, j'espère que تكونوا لاباس. كون راكم دايز مزيان. غنتلاقاو فيديو جديد هاد النهار et ça va être la vidéo haul comme le veut la tradition ديالنا حنايا لي ليلو. شاك فوق ما تيكونوا لي سولد داكشي اللي كنشري كنجي كندير لكم haul وكنحاول نديرو في النص نتاع لي سولد بلوز او موان كوم سا ديك لي زارتيكل اللي انا وريتهم لكم الا عجبوكم كتمشيو وكتاخذوهم بلا ما كتفكروا. اي غادي نبداو على بركه الله. الحاجات اللي شريت هاد العام ما شريتش بزاف ديال الحاجات كلكو تروك ديال الدار مي شريت الحوايج اللي انا جي اوبتي بور. دابا عاد فكرت واحد جوج شميزات فكروني فيهم قولوا لي اللي عندك تنساهم مي جي اوبتي بور دي روب اللي غادي ندير سكو غادي نحاول نوريكم باغ ماغازان باغ كاتيجوري لا ريفيرونس نتاع لا روب كوم سا الا بغيتو تمشيو تشوفوها في الماغازان سي تري فاسيل تكتبوا لا ريفيرونس في لا بار دو ريشيرش وديك الساعه تخرج لكم لا روب نيشان خفه زربه دغيا. لا روب الاولى اللي خديت هي هذه شفتوني لابساها في الفلوغ ديال فاس اي دايوغ راها مكمشه حيت يلاه جبتها دابا من الساق مازال حوايجهم مخربقين. فوالا دونك هاد لا روب هادي خديتها من ماسيمو. لو بتي ديتاي اللي فيها سكو انها كتجي مزيره شويه هنايا من الكرش وفيها سطيفات هنايا في الجناب و فريمون الي تري لونغ. à savoir que les robes اللي كناخذ انا كناخذ لي روب ميدي. لي روب ميدي ان فيت كاين ميدي اي لون. ياك انا ملي كناخذ ميدي اللي في لو ماركان كتجي هي من تحت الركبه انا كتجيني في النيفو ديال لا شوفي. دونك هذا هو قياس نتاع لي روب. دونك الا كنتي طوال ساشي كو ما غاديش يجيوكم في حالي. اي انكور اون اوتر شوز تبعوني في لي ريزو سوسيو ديالي اي لي ريزو سوسيو في انستغرام اللي هو تو بور سو فير. بلا نخلي لكم هنايا حيت كندير فيهم هكاك لي روب لي ريفيرونس اي تو. دونك او فور ا ميجور ملي كتجي شي حاجه فوق ما كتسولوني تنقول لكم عليها. بالنسبه لي زاشا هاد النوبه هادي الخدمه بزاف فريمون الخدمه بزاف مع البنات مع الطريق مع التراجي اي تو. ما كانش عندي الوقت انني نمشي ندير لي ماغازان. دوكو تقريبا لي زاشا ديالي كاملين درتهم اون ليني ابار هاد الكسوه هادي اللي وريتكم تاع ماسيمو اي دو زوطخ من عند زارا اي سيتي لو بروميير جور دي سولد اي دوبي ما لقيتش الوقت باش نمشي ندير لي سولد. غادي نبداو. لا بروميير روب هي هادي من عند مونغو. هادي اللي كنت وريتها لكم نيت في لو فلوغ نتاع فاس. غنخلي لكم هنايا الا كنتو باقي ما شفتيوه. اللي كوم سا لارج انا خديتها تاي اس مي كان خاصني ناخذ اكس اس لان جاتني شويه واسعه بها. قلت درت لها لا بتيت سانتور وهذه كتجي تري جولي بورتي. فوالا فيها لي موتيف هكا موسلين من هنايا دونك هنا ترونسبارون وفيها لا دوبلور اللي جايه حتى تحت الركبه اي لا كولور الي en fait le motif كامل il est très joli. Ensuite la deuxième robe c'est هذه tissu jean فيها هاد لو بيتي موتيف هنايا هكا في الكمام. جايين لي مونش شويه طوال صراحه باقي ما قيستاش لي مونش شويه طوال سيتادير غيجيو واحد لهنايا اي كوم سا ما هادي غتجي كاريمون جوست ابين تحت الركبه بحال هكا. اي دايوغ حتى هادي جيماجين بيان افيك اون سانتور وخديتها جيسبر كون خديتها اكس اس خديتها اس كان خاصني اكس اس. فوالا دونك هادي خصني ندير هنايا اون بتيت سانتور هنايا في لو تور دو تاي باش تجي زوينه. دونك اون سانتور غافيه ولا شي حاجه بحال هكا. Alors, pour la robe, la référence ديالها هي هذه اللي كتبان لكم. Ensuite, la deuxième robe, voilà, c'est mon coup de cœur. En fait, كاملين عاجبيني. المهم هذيك صافي vu que c'est la couleur ديالها c'est un rose. Pareil, j'ai pas encore essayé. مازال ما عرفتها كي غادي تجي مي هذه اكس اس. هذه اللي فيها دو دونك فيها هذا تحتاني هكا روز والفوقاني داير بحال هكا حتى هي بالكميمات هكا طوال. اي ان فيت هنايا في التحت جايه هنايا وكاينه فيها ديك الفتحه باش كيبان التحتاني. دونك كتجي طويله مي نيفو د الركبه وتبقى الاخر هابط. المهم حتى مخيصه وغادي نرد عليكم الخبر مي سيغمون نلبسها هاد الويكاند. تبعوني ولا غتلقاوني ديجا لبسها من تحت لا فيديو تلقاوني ديجا لبسها. دونك سيروا شوفوها في انستغرام الا كنت لبسها قولوا لي حنا جايين من لا فيديو. فوالا دونك هادي سوبر كيوت. فوالا بور لا ريفيرونس. بالنسبه للثمنات فرانشمون ما بقيتش عاقله بزاف على الثمنات حيت ان فيت سي دي كوموند كو جو فيزي اشاك فوا اللي ما عقلتش. الوغ لا روب اللي من بعد هي هادي روج فيها هاد لي بتي بوطون هنايا الا جاكم بحال لا روب الاخرى و فوالا طويوله حتى هي ما محداش باسكو تو سامبلومون كانت مطويه. ماشي كانت مطويه كانت في بلاكار مي جات اون فيت مطويه وفيها هنايا هاد السنيسله كتحل من هنايا. اي فوالا كيفاش دايره تري لونغ حتى هي. هادي غتجيني تحت حد لي شوفي وفيها اون بيتيت فونت هنايا. فوالا لا كولور الي ترو بيل حتى هي. هاد لي روب هادو اللي وريتكم هادو ديال مونغو دابا لو سيت مونغو اوتلت. ساشي البنات انا دائما هاد لو سيت هذا كنكوموندي منو سي لو سيت ديال مونغو سوف كو فيه دي كوليكسيون نتاع العام اللي داز. en grosso modo c'est pas si grave si le style نتاع ديك لا روب غادي يعجبك مي كتلقاو فيه ميزات بزاف فريمون كتلقاو فيه دو تري بون بلان على طول العام. وعاد ملي تيكونوا لي سولد سي انكور بلوس انتريسون. اي ديك العام جو مرابيل شريت دي روب ا 5 اورو فريمون الكسوه 5 اورو. كنت بارطاجيتها معكم في انستغرام ولا ما شفتيوهاش راكم ضعتيو ولا خديتها شي وحده من انستغرام اترافير لي 5 اورو ديالي قولوا هادي.
Et voilà pour la référence. Donc, وديك السميه وديك النمره اللي حدا le code barre. Aussi من مونغو اوتلت خديت هاد لا روب هكا هادي qui est en satin, en soie satinée ou la satin moyen c'est satiné. C'est هي من الكميمه شويه هابطين et elle est aussi longue وكتشد هنايا بهاد la petite ficelle. Donc هادي ça fait couleur d'été, bleu pastel, elle est très jolie. Et la référence hop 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 tu es où? Voilà pour la référence ديال هذيك اللي كاينه في le code barre. نجيو دابا le site من عند مونغو من عند مونغو نيس. Donc j'ai pris هاد la robe هادي voilà bleu mais هادي شفتها دابا جاتني طويله. Voilà, هادي فريمون خصني نلبس دي طالون باش تجيني خدي. Et je viens de voir que الظهر فيها مري mais c'est pas grave كنلبس سوفيتمون حيت كنخاف يضربني البرد. Gros bébé. Alors voilà, donc هادي من le magasin مونغو. غنخلي لكم la référence ولا سميتها c'est l'adresse 423 ميدا. Donc هادي هي la référence ديال هادي. خديت هاد لا روب هادي بونتير. دونك هي هادي مشدوده من هنايا وانا جادور ان فيت لي روب يكونوا فيهم هنا باسكو سا كاش ديك الكليشه. المهم سا كاش لي فورم. دونك كيجيو دي فورم زوينين. اي باغي حتى هي من مونغو. اي لا ريفيرونس ديالها سي 423 TOKY 4. Et pour finir من عند مونغو خديت هاد لا روب هادي. ما كاين غير لي روب باغي. دونك كتشد بهادي هكا. دونك هاد اللعيبه هادي اللي غادي نجي وغادي نزيرها. Et voilà هكا verte بالكميمات. Elle est assez simple mais j'aime bien. C'est le tissu. ما عرفتش شنو هادشوف هذا. ملي كتبني كديروا هكا كتسمعوا واحد الصداع. لي دو سول روب اللي خديت من عند زارا هما هادو. هادي سي ان كود كور فريمون جات غزاله ملبوسه. كنت لبستها في واحد ليفينمون نيت نتاع دانيال ويلينغتون اون تاي اكس اس. اي بور فو دير هادي فريمون لا ماركه راها جايه تحسر ركبه. انا راه جاتني حد لا شوفي تاعو كتمكن لا تجيني مجرجره مي الي تري جولي. شوفوا لا كولور ديالها سي دو لا موسلين. فوالا سي دو لا موسلين فيها هاد لو بتي ديتاي هنايا. اي الوغ هنا ملي كتجي كتشد وفيها هاد لي كوكياج بحال هكا. دابا راه دخل لي واحد مع واحد. لا فون ديرنيير روب لا ديرنيير روب اخر كسو. المهم حتى تحسبوا تقول لي علاش خديتي مكسو. مي جي لامبرسيون شي وحده ناقصاني. مي انا كنت حسب ديك النهار جافي لامبرسيون خديت 11. اي هادي جادور هادي بور ليتي. في هذا التيسيو هذا كيحمقني. هذا الثوب هذا اللي تيكون هكا مثقل. فوالا هذه لو بري ديالها 40 والخضراء حتى هي كانت ب 40. شويه قصيره من القدام وهانتوما القدام قصر من اللوراني. جي اوسي بري هاد لا شيميز هادي ان دو كولور. خديتها في هاد البلو خديتها في الكورال. سا كوتي جو بونس 10 يورو ولا 12 يورو باش خديتها. اي حتى هما اي سون تري جولي. هانتوما شوفوا سي ديك لي مونش روتروسي. اي سي ديك لو تيسيو دي جين اللي تيكون رطيط بحال الفيلور. فريم ماشي بحال الفيلور مي فوالا ديك لو تيسيو اللي تيكون رطيط. هادي خديتها فوالا ان دو كولور. اي فريمون جو مو دي الا مشيت للزاغا ولقيت اللوانات الاخرين غادي غنزيدها منهم لانها ديجا واسعه كتجي شويه طويله ومغطيه. اي الهمزه اللي خديت هاد لي صوندال هادو حتى هما زوينين بزاف. ان فيت نسيتهم راه غير حليت البلاكه دابا باش نجبد الشميزه هما يطيحوا. دونك هادو خديتهم من اشام. فوالا شوف كيفاش دايرين هكا افيك ان بوتي طالون نوار. ابي غادي يجيو مزيونين. خديتهم ب 6 اورو. لقيت يلاه 36 قلت سي با غاف 6 اورو 36 والله ما تفشش زعما احسن بلاش. اي فوالا دونك هادو 6 اورو. اي الوغ حداه اشام كان حداه وومن سيكريت. دائما كتقولوا لي لا البيجامات ديالك منين كتشريهم حيت ملي كنكون في الدار كنفيلمي بالبيجامه بحال دابا هاد النهار لابسه بيجامه عاديه هكا بالسروال داير بحال هكا. ولا لي بيجاما اللي تيكونوا ابيي دائما كتقولوا لي لا منين كتاخديو. دونك انا دائما كان عندي شحال هادي دو ماغازان. كان عندي وومن سيكريت و ايتام ضربت عليه مابقاش كيعجبني لو ستيل ديالو جو سي با بوركوا. يمكن حيت لبست فيه بزاف مي وومن سيكريت اشاك فوا كيعجبني. اي سورتو ملي تيكونوا لي سولد ولا شي حاجه تيكونوا الثمنات فريمون تري انتريسون. دايوغ لي شيري راه عندكم عندكم وومن سيكريت في المغرب راه حال في كازا. جو سي با واش كاين في مراكش مي جو سي في كازا عندهم دو ماغازان. الا ما خفتش نكذب ان توكا كاين واحد في السوق في المعارف شفتو لا دانيير فوا ملي كنت تما. اي فوالا عندهم دي موديل زوينين بيجاماتهم زوينين. دونك اشاك فوا قلت لكم ملي تيكونوا لي صوت كنشري لي بيجاما من عندهم. اول حاجه دونك هاد لي بيجاما اللي خديت هاد الجوج اللي غنوري لكم ثمنهم 10 اورو. فوالا دونك خديت هادي. انا صراحه في لي بيجاما كنبغي ما تنبغيهمش يكونوا مزيانين. كنبغي فريمون نكون مرتاحه في لي بيجاما. دونك جو بريفير ناخذ اس فيها. دونك هادي elle est super jolie. هانتوما بلو لو تيسيو ديالها زوين. اي لو دي ان فيت elle est toute simple. لو سول ديتاي اللي فيها هو هنايا في الكتف
كاينه هاد لا بوتيت دونتيل بحال هكا. Voilà, donc ça c'est le seul détail, mais j'aime bien en fait, c'est la matière que j'aime beaucoup. Ensuite, خديت هادي الثوب ديالها جاي بحال الصوفا، mais هي c'est pas صوفا. Voilà, donc شتيو لو تيسيو كيفاش داير، هو داير لكم هنايا في لاغيير. فوالا بوردو وفيها هاد لو موتيف هذا. اي هادي سي ما كوموند اللي كوموندات مع نومان سيكريت اللي كوموندات جو بونس لو بروميير لو دوزيام جور ديال لي صوت اللي باقي ما حليتها، ما لقيتش الوقت باش نحل لا كوموند ديالي، دونك قلت اون فا بروفيتي نحلوها كاملين. ساشي كو اون ليني في لو سيت كتلقاو ميزات انتريسونت بوكو بلوس انتريسونت كو الماغازان. اي اون بليس دو سا كنكم تلقاو لو ميم ارتيكل في لو سيت تلقاوه ب 10 اورو وفي الماغازان تلقاوه ب 15 اورو. دونك انا فريمون جو توجور بور لاشا اون لين sauf il a كنت sur place وبانتي بحال دابا البيجامه ب 10 اورو سي نورمال كو جو با لا راتي. à savoir que le prix ديالها كان 35 اورو. دونك ça c'est pour moi c'est ميزه. دونك ها هو ديك البولير ديالهم رقيق. انا جيم با البولير نتاع بريمار كنلبسو غير ملي تنكون مريضه، مي هذا ديك البولير مي سي ميم با بولير، سي بحال اللي مصوفه كنتي تسحبني البولير. دونك فوالا هكا بحال اللي مصوفه هكا فريمون تري جولي. فيه هذا لو موتيف هنايا اي لو بونطالون هذا هو اللون ديالو. هادي بحال الاخرى حتى هي نتوما شفتيو سي جوست اي بلو كلير، دونك سي دو غري اي دو بلو كلير. اي السروال ديالها سي ان غري كلير. فوالا سي لو ميم موديل. دونك هادوك جوج بهم 10 وفيها هاد لا بتيت فيسيل هنايا جو بونس كبيره خديت اس مي سي با نكبر فيها نغلط فيها اصلا الصيف كنغلاضو. دونك ها هو دا لو ديباردور اي لو بونطالون ديالها غلطون عطاوني الفوقاني اس والسروال ام. شوف السروال شفتو تصدمت، شوف شحال واسع. عطاوني لي ام. Donc là bien sûr je peux faire le retour sauf que j'ai la flemme pour faire le retour. Donc غنخلي السروال نغلاضو فيه هذا ملي نغلاض نلقى سروال مي سي دوماج. شتيوها le deuxième modèle blanc et je pense que c'est le même modèle. La Adib short. Donc elle a débardeur. Voilà. Donc ça c'est un débardeur. Voilà. Avec le short. Zwin. Bon. Ça a un سروال. J'ai l'impression que ça a un سروال كبير. واش تقدروا يغلطوا لي في السراول؟ لا ما كبيرش. فوالا هذا سروال بحال هكا. حيت دابا انا اون فيت السروال اللي كيجي للمانكان كيجي تحت الركبه كيجي بونطاكو، انا هو كيجيني السروال اللي ما خاصوش يمشي للخياط. فوايي دونك بيان جبت هاد السروال بحال هكا جو سي كو يلا غادي يجيو لي قدي. اي فوالا الفوقاني ديالها هادي سوبر جولي. هادي غنديها معايا غدا ملي غنكون مسافره ان شاء الله. هادي صافا ايتر بيجامه ديالي تاع دومان. فوالا elle est super jolie, j'aime beaucoup. Et puis voilà, donc هادو هما لي تروك اللي خديت غادي نخليكم معاكم مالا نتاع لي زوطخ ارتيكل اللي غادي تشوفوا. ديسي لا موا جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله غتكون زوينه. جيسبر لا فيديو تعجبكم حيت انا جيت ترو ات دو لا فيلمي. جو في دو غرو بيزو ونخليكم معاكم مالا حيت فيهم دي تروك بور انفون تري بون بري ميزات ونقول لكم تبداو تشريو لي ميزات. Ça marche. باي باي. اي دو شي نوكيز نهار واحد اخر صندوق واحد اخر. Alors là c'est très intéressant البنات pour les filles. donc il a عندكم بنيتات ولا وليدات tout simplement باش يعوموا. غادي نبداو بملك. ça c'est une chose اللي كناخذها لها chaque année. c'est هاد لي كومبي هادو ولا لي تيشيرت هكا اللي فيهم une protection UV باش ما تكحلش بزاف. donc هادو ils sont très jolis. donc ça c'est la marque Nookies Archimède. donc هما اللي عندهم دايرين هاد la collaboration entre eux mais c'est en vente chez Nookies. خديت معاهم هاد لي chaussures هادو de piscine donc كيعوموا بهم ولا دو بلاج. فوالا هكا في رجيلاتها. اي معاه اون بلوس ان اوتر مايو منين نشوفها. دونك هذا مكلا تلبسوا مع هذا. غادي تكون لابسه سون بيكيني ولا سون فوالا هكا تريانغ بحال الناس الكبار. دونك ça c'est pour ملك. alors pour le prix donc هانتوما لو مايو هذا اللي دو بياس ب 25,40€. les espas je me rappelle plus du prix. et هذا الفوقاني هذا 20,05€. à savoir que tous les produits sont à moins 40% ou 50%.
Ah voilà, tous les produits sont à moins 40%. Donc هادشي كامل اللي غادي نوريكم ça m'a coûté 97 euros. Voilà. Donc هانتوما بحال اللي شفتيو المالاكسي دو مايو وهادو ils sont trop bien. عرفتيو البنات pour الوليدات الصغار ça c'est alors c'est تا هما des chaussures بحال هكا اللي تعوم بهم بحال بيسين et aussi un maillot ما خديتلاش هذاك لو بودي حيت بون ما بقاش كتبغي تلبسو et voilà الناس كتكحل ومساس انها كتشمش donc voilà juste une protection solaire mais ها هو le maillot il est très très beau. Et j'ai pris encore deux pyjamas le Kika. Donc un خاصني des pyjamas الصيف t-shirt demi-manche t-shirt short je voulais dire. Donc le prix outlet il est de 23 euros au lieu déjà 35 euros كيكون في المغازه. Voilà, avec le petit short et le deuxième modèle تا هو بحال هكا. Voilà, avec son petit short et ça c'est pareil. Donc c'est 23 euros كتنقص 40%. donc هادشي كامل جاب 97 euros au lieu de غتكون واحد 180 فاسيلمون. هادو حاولت ما ناخذش حيت الحوايج الصيف كاينين. دونك حاولت ما ناخذش حوايج ديال الصيف مي بلوتو ناخذ حويجات ديال البرد. دوكو دزت عند إيكاكايس. دونك هذا كاين في ماس ماكلين فيلاج بون كاين بارتو في بلجيكا بيان سور مي انا كنت في لاوتليت باغي بور نو كيز. دونك سيتي في ماس ماكلين فيلاج. انا جوج خناشي دونك خنشه تاع ماس ماكلين وخنشه تاع donc une journée j'ai fait les deux et un gros bisou les filles اللي تلاقيت تما c'est toujours un plaisir انني نشوفكم. et alors خديت حويجات ديال البرد دونك كانوا دايرين moins 40% على لو بري اوتليت بيان سور وعاد 10% على l'achat de 4 pièces 4 articles pour Kika. donc هاد لو بري سو pareil pour Inès donc غادي تشوفوا بلا ما غنوريكم دو فوا مي فوالا كبابت هكا شويه سخيخن. دونك هذا كيدير moins 40 donc ب 40 euros moins 40% ولا moins 50%. en fait non c'était moins 50% plus 10% هي كتجي 60% ناقصه. دونك هذا كيبقى بكدا و20 ولا ان بو موان. اي خديت هاد لا فيست هادي اللي بقات 25 اورو. دونك هادي سي اون فيست فوالا سي راكم شفتوا هاد التيشيرت راكم عارفينو الي دوبل فاس دونك دي دو كوتي وهادي اوسي كتبقى 25 اورو. دونك هادي الكيكا اي جيماجين بيان لابساها في البرد. كتعجبني عند إيكاكاي سي لو فيت انهم كيكونوا دايرين دي فيتمون ولا دي روب اللي مدوبلين بحال دابا هاد لا روب هادي اللي التحتاني ديالها هكا سون مونش والفوقاني داير بحال هكا. الي تري تري جولي. شوفوا هانتوما بهذا لو بتي فوال هكا بلو. دونك هادي كتبقى ب 25 اورو. et celle-là aussi donc c'est هادي elle est super cute. donc غير باش تعرفوا الثمنات بحال دابا هذا لو بري في لو ماغازان انيسيال ملي كانت يلاه خرجت لا كوليكسيون كانت ب 80 اورو et انا خديتها ب 25 اورو. et comme vous voyez donc هي هنايا فيها لا دوبلور وهذه عاد انكور تحتاني الي مونش لونغ الا ما غلطتش. فوالا دونك هذاك بو تحتاني مونش لونغ وهما هادو لي بتي موتيف اللي فيها لي بتي تروك. Voilà. Inès malheureusement il y avait pas beaucoup de choix. كان شي واحد جا وخدا لا طاي 8 فين ما كانت كنلقى توت لي طاي سو 8 خديت لها هاد لا بتيت روب هادي حتى هي هكا بلو وهنايا فيها سي با اون بتيت دوبلور مي زعما غير سي جوست هنايا تيسو رقيق هكا وكتشد افيك اون فيسيل. هنايا ان بول هكا نتاع البرد سخيخن. فوالا في هاد لو بتي موتيف هنايا في لي كود كاينه هاد القطيطه وفي التحتاني ديالو كاينه هاد لا بيتيت دونت. لي زاشات ديال هاد النهار سافا اتر ماشي بزاف حيت كل نهار ورزقو. الوغ هذا سي بور البنات بور لا سال دو بان. دونك هادشي كامل اللي غادي تشوفوا مزغاهم. دونك هذا باش يديروا فيه لي بروسادون ديالهم و دونتيفريس. voilà tu vas montrer. دونك هادو سي لي اش كيعطيوهم لي دو سود فير. دونك باش نحطوا عليهم الكيسان ديال الماء كو سوا فوق لا سال ا مونجي ولا فوق فريمون ما حليتهمش ولا فوق الطبله ديال البخار نتاع الصالون. et هادو بحال اللي شفتوا الثمن 13 euros alors que ils étaient à 23 euros donc c'est 10 euros en moins. et voilà c'est très joli. وهذا لو باكي فيه 4. ensuite خديت voilà ملكة توريكم برافو tu le remets à sa place حبيبه. alors ensuite faut le mettre ici. non ملك حاولت تعاوني في هاد لو هول. alors هادو سي des emporte-pièces ولا des rangs de serviettes. attention Malak. alors les rangs de serviettes كيفاش دايرين ils sont super jolis. هادو c'est pas cher ils sont à 6 euros je pense كانوا à 10 ولا à 12. المهم مالك دايره يدي هذيك يدي ويد القابله ويطلع هذاك حرامي شكون هو المهم اللي كيتولد. دونك هادو ils sont très jolis هانتوما شتيو. alors avec ça خديت هاد لي سيرفييت هادو à 6 euros ils étaient à 10. en fait انا في لي سولد si c'est pas 50% j'achète هادو هانتوما شتيو comme ça يجيوني مع لو نوفو salon.
je sais pas faire de la vidéo sur ce que nous شتيوه ولا لا, mais voilà, ça fait du gris, du bleu et du jaune. Et aussi مع salle à manger, donc اللي فيها le bleu et le jaune. Et هاد ces deux tables هادو جداد اللي خديت bleu. bon انا ما كانوش كيبانوا لي كيبريو, دابا ما عادوش جايين شويه كيبريو, mais voilà هادو رقيقين حيت الاخرين عندي شويه غلاط. donc هادو vraiment رقيقين بزاف. donc ça c'est tout ce qui est cuisine. ensuite خديت هذا je sais pas bon هذا سي اللي وريته لكم. شوفوا بنتي ده فايقس. sinon pour la salle de bain, voilà, pour la salle de bain خديت هذا لو تابي هذا. واو مالك, خديت هذا لو تابي هذا. دونك هذا il n'était pas 50%, سمحوا لي. فوالا دونك هذا باش نحطو تحت لافابو. اي سويسي فهاد لا كولور هادي باش ملي غادي نساليو بالدوش تو سامبلومون اللي غنحطو عليه رجلينا اللي غادي يجمع الفزاك. اي دونك هذا سي ان بازيك نتاع زغاوم, وهذا كيدير 8 اورو. فوالا اي دونك فوالا هادشي اللي كاين. هادشي لي زاشا ديال اليوم. اون اي لو فوندردي 5 جويي.